سيدة مكان، طلب لكم رسالة الاحترام. المونسنيور المدبر ممثل الرئاسة العامة الأنطونية، إخوانا والجوهرة الأحباء، الحضور، أبناء كنيسة فيروز، بتمنى السمع بالمعروف. أبونا جون بوزيد حكي عن البيت على الأرض، حكي عن المواطنين اللي ساعدوا ببناء هذه الكنيسة. بس أنا بدي أسأل، حدا بيعرف ديكواني كم شخص مقيم فيها؟ الجواب ما حدا بيعرف. 120. فيها 15000 نسمة. حدا بيعرف كم ماروني فيها؟ لازم الأكواد عندهم 75000 فرعية مارونية بالشرق الأوسط والعالم. بتذكر وهذا كتب كتب كتب، وأخيرا كتاب الديواني عملناه 2000. أحسن من أبناء الديواني عملوا كذا كنيسة. كنيسة سيدة النجاة، كنيسة مجالس صغير 1770 لهنا بتوازي، كنيسة مجالس كبيرة بيت بعبور، بيت الشكورة، بيت الخمسة، كل العيال الأساسية، كمان بيت وحدية كان هن وكلاء كتابي. بس بدون كمان شغلة تاريخية، إنه هالأرض بالذات مع هاي الكنيسة الموجودة كنا بنحكي سيدنا هيك مرة. هيدي بساعة بطرس أنطون بعبود اللي هو كان وكيل وقف مع عطا، راحوا طول سامي بوري هو كان وكيل كتابي، وأنطون شكورة اللي هو الوالي، فأخذوا هالأرض ملكيتها مع الكنيسة. مش ملكية الكنيسة، ملكية الكنيسة. أنا سألت عنها، أن التصرف الأبدي الأزلي السرمدي وصيانتها إلى أبد الآبدين، على شرط أنه يستعملوها كتابي، يدرسوا فيها سنة البركون، والمدافن يندفنوا هون كتابي. الساحل كله شرقا وغربا كله كان ليعقوب تاني وجوي تاني وباريس تاني. فبدي أقول إنه بالأيادي البيضاء والسعي والإيمان نحن بنقدر نعمل كنايس أكثر وأكثر. وغلطنا هونيك غلطة من جمعتين وقت طلعنا عند سيدنا، طلع بفتنا قال لي إن شاء الله جون بول ما يجي لعندك، لا بتمنى يجي جون بول لعندي نعمل كنيسة بالركوز لنكون في رعية مثل سان جوزيف، مثل مار يوسف وأكبر إن شاء الله يا رب. اللي بيرعاها الأب سمير حسون، اللي هي أخذت من شركة أرض حماية عن حديقة لبلدية ديكواني من بعد ما أصيب وقتل شاب كان على السكيت، عمروها. هلا كمان بوجهها في حديقة البلدية، كمان عم ينعمل طابق سفلي وطابق أرضي، كله هيدا بعيد سيدنا مطران أنطون برجة. بتمنى كمان شغلة، كل الآبار والسلطتين، كل اللي مرقوا على الأرض، كل اللي كانوا بلجان الوقت والقدماء والحقيقة. بشكر كمان بدي اتشكر خينا طارق حمصي اللي ساعد الاخوان بشكل كثير كبير، لان لجنة الوقت الاساسية مجلس موزعة على كذا كنيسة عم بيساعدوا بعض. هون بالقوة في وحدة، نحن قوة وحدة متكاملة. برجع بقول رعية وبلدية، بلدية رعية، بدي الشراكة وما في شيء بفرق. امين. مبروك، الف مبروك.